بسم الله الرحمن لم قد فرض وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما لمن يحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه
وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما عسى عابدا
تعملون
غير المغضوب عليهم